عامل ايه يا واد؟ يخرب بيتك، وحشتني. مين اللي وحشك؟ عايزه اقول لك والله لسه معديه، اول ما شفتك قلت لازم اجي اسلم عليك كده. هو انت تعرفيه؟ ده احنا كنا اصحاب كده يعني، بس كان الاكس بتاعي. نعم. احنا مين؟ انت طبعا، انا مالي بيها. في ايه استهدوا انت ايه وبتاع ايه؟ في ايه يا ستي؟ كنا مرتبطين، بس ايه ده بجد؟ احنا مرتبطين ايه؟ كلميني انا ما اتكلمهوش هو. طب ثواني يا استاذه بس. انت مالك متعصبه ليه كده؟ ايه الاوفر ده؟ طب انت تعالي من هنا كده، بص عليه، هو ده؟ وانت متاكده؟ ايوه هو سماسيمو. ده جاي يجيب هديه لخطيبته. ايه ده؟ انت اتخطبت؟ اهو خطبك من بدري. انت عارفاه من امتى؟ يعني من 3 سنين كده ولا وهي حاجه. وهي عارفاه من بدري اصلا، مرتبطين من ايه ده؟ انت خاين؟ اوه لا خاين. تعالي بس من هنا، نبص عليه من هنا. هي بتتكلم بجد؟ انت كلمت دي عليا؟ عليك ايه؟ وانا بكلمك تقول لي ثانيه يا بيبي بس عندي مكالمه في الاخر. بتتكلم مين؟ هو انت تعرفها؟ بتخوني مع دي؟ تعالى بس كده، تعالى. ايه اللي دي؟ انت في ايه؟ مراد بخاخه دي؟ يلا لا زعق.